حبيباتي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله يا رب تكونون بخير. اليوم اريد اشتري سترة للدوام، لانه بعد اسبوع راح اشتري شنو، بعد اسبوع راح اداوم ان شاء الله. فاريد اخذ لي سترة تكون رسمية وبنفس الوقت تكون كيوت وسبورت ومريحة وحلوة هيك شي. فحجرب وياكم كم ستايل وحشوف. طبعا هسه اول مرة البس سترة، لبسي كله سبورت، فهاي اول مرة انا البس سترة، وخلينا نشوف شو راح يطلع حلو لا ما حلو. هاي هنا بنات تيشيرتات كلها. اكثر شي عجبني بالتيشيرتات هي هاي الرسومات اللي بيها. هاي مثلا هاي حلوة مال الزون. هاي حلوة التيشيرت والله حلو. هذا هم هيجي ديزاين حلو تيشيرتات. هاي سعرها 5€. بيناتها مكتوب 4.99، يعني 5€. هاي هنا بديات، هذا عجبني كلش حلو. هاي هنا همين بديات. هذا حلو همين. هذا قميص يجي طويل كلش حلو. اكو هذا الموديل واكو هذا الموديل همين. هاي نفانيف، بس هذه رحلة طويلة، وتقدرين تلبسين فوقها سترة جينز، يطلع كلش حلو. اكو هذا اللون واكو هذا اللون الاصفر، ويا سترة جينز كلش حلو. هاي هنا الستر تكون طويلة. هاي لون رصاصي، واكو هذا اللون الكحلي يصير. وهاي مربعات تصير سترة. هاي همين كلش حلوة. واكو هذا النوع من الستر. بنات صيفية مو شتوية، كلش حلو. واكو هاي السترة همين، هاي حلوة ولونها همين حلو. هاي همين اكو هيجي الستر، بس انا ما يعجبني هيجي، ما اعرف، بس هي حلوة. واكو هذا النوع المشجر يجي. وهاي السترة السوداء. ما اعرف ليش احب اللون الاسود، دائما اكثر ملابس اسود. هاي همين حلوة والله السترة. واكو هاي النوعية من السترة همين. هاي حتى اكو وياها بنطلونها همين موجود، بس هاي شوية قماشها حار. ما شوفوا ذني بنات، هاي الستر همين كلش حلوة. هاي اوف وايت لونها حلوة طويلة. وهاي اللون البيجي. شوفوا هاي تنان البنات، رجعت هاي المودة الكبس، كنا قبل نلبسها احنا صغار، هسه رجع موديلها. راح اجرب هاي التنورة، يمكن اشوف تطلع حلوة علي لو لا. ما لابسة، صار هواية ملابسة تنورة. هاي اكو اصفر منها واكو اسود،
واكو هذا اللون اللي يصير اللون الشذري فاتح على سمائي فاتح هيجي لون. هاي شنو؟ هاي محلوة طويلة. هاي بنات تفيد الوحدة المحجبة. هاي قميص أبيض طويل، وهذا اللون البيجي. بنات هاي قميص وبيه حزام من ورا. حلو والله. هاي هنا همين قمصان، بس هاي قصيرة مو طويلة كلش، يعني ترهم ويا تنورة تلبسيها. حلو هذا القميص ويا تنورة يطلع كلش حلو. هذا حلو. هاي هنا موديل الكاريات، طبعا أبد ما يخلص موديل، دائما كل سنة دارج. أنا من عشاق الكاريات كلش أحبهن. هاي هنا بناطير، بينما هاي هنا كلها بلوزات شتوية. هنا قسم الشتاء، هنا قسم الصيف. هذا أول ستايل بنات. أخذت هاي السترة والقميص أبيض جواها وتنورة هاي الكبس. وذن كلهم قياس اكس سمول. أنا عجبتني السترة كلش حلوة بصراحة، والتنورة همين عجبتني. ويلا خلينا نجرب الستايل الثاني. بنات كتبوا لي شنو أكثر ستايل عجبكم حلو. وهذا ستايل جديد بنات. شنو رأيكم بنات بهاي السترة؟ هاي هنا هيك طولها لهنا، ولبست وياها تيشيرت نص ردن أبيض. كلش حلوة هاي السترة عجبتني. انتو شنو رأيكم حلوة؟ همين لونها وردي فاتح وبيه رصاص وأبيض شوية. وهم لبست جوا هذا التيشيرت، وهاي طول السترة كلش حلوة عجبتني، وقطنية قماشها وخفيف وحلو بارد همين.